السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، اليوم سوف نقدم أول حلقة من حلقات برنامج مقارنة لجميع ماركات الهواتف النقالة، واليوم سوف نبدأ بمقارنة العملاقين سامسونج ثم أبل. ابقوا معنا حتى نهاية الحلقة. إذا إخواني، سوف نقوم بشرح تفاصيل نقط الاختلاف ما بين سامسونج والأبل. سوف يكون هذا الفيديو بالدارجة المغربية حتى تعم الفائدة لجميع الأشخاص المغاربة الذين يقومون بطرح هذا السؤال. إذا كما كتعرفوا فسامسونج وهي اللي ولات كتنافس الأبل من حيث الديزاين، من حيث السرعة، من حيث الشاشة، لدرجة يعني تفوت مبيعات للأبل، بان سامسونج تقوم بطرح بزاف ديال السيريات، يعني كل شهر يعني كيكونوا 3 أو 4 سيريات في الموديل، بالمقارنه مع الابل كتقوم بطرح يعني هاتف او هاتفين في السنه. اذا سوف نبدا بتفاصيل الاختلاف بينهما. كما نعرف الديزاين، فالابل هي سباقه لهذا الديزاين، يعني سامسونج ولات كتنافس الابل حتى في الديزاين. من حيث الشاشه، فالشاشه كما كتعرفوا الابل هي السباقه الشاشات الكبيره، سامسونج ولات كتنافسها حتى هي في الشاشات الكبيره. من حيث الكاميرا كاين نقط الاختلاف، ان الابل كيستطيع انه يصور في اضاءه خفيفه، يعني اضاءه يعني تقريبا منعدمه، وكيتصور لك صور جيده جدا، بحيث ان السامسونج خاص ضروري يكون الضوء مرتفع او بجوده عاليه. نقط الاختلاف يعني غتشوف في التليفون، يعني راه السامسونج زوينه في التصاور على الابل مانو. الى خرجنا تصويره على بابي يعني غنشوفوا الكاليتي ديال ليماج ديال الايفون احسن من ديال سامسونج. من حيث البروسيسور، يعني البروسيسور يعني ولا خفيف جدا، لان كنقوم بتجربه البروسيسور، يعني اي واحد بغى يقوم بتجربه البروسيسور في اي هاتف يقوم بتنزيل اي لعبه. الا قمتي بتنزيل اي لعبه ولعبتي فيها، يعني ما كيتقاش التليفون، ما كيتبلوكاش التليفون، ما كيسخنش التليفون، يعني هنا عرف ان راه السرعه ديال الهاتف راه جيده جدا. من حيث الرام، يعني الرام يعني كلهم فيهم دابا 4 جيجا في الرام. من حيث البروسيسور كما قلت، نرجعوا للبروسيسور، فسامسونج كتقوم باعطاء بروسيسور لشركات اخرى، هي اللي كتقوم بتصنيع البروسيسور ديال سامسونج، بحيث ان الابل كتقوم بصنع جميع المكونات اللي في الهاتف ديالها، من سيستم، من البروسيسور، من لارام، من كل شيء كتصاوبوا لابل. سامسونج لا، يعني كيكون اختلاف في الشركات اللي كتصاوب ليها لي بروسيسور. يعني كاينه الاش تي سي كتصاوب بروسيسورات، يعني سيمنز كتصاوب بروسيسورات، يعني باقا سامسونج من كتحل التليفون داخل كتلقى كل سيركوي راه مصاوبه شركه، بحيث الابل لا، كتلقى كل سيركوي مطبوعه فيه الابل، يعني الابل هي اللي مصاوبه. وصلنا للرام، قلنا 4 جيجا في الرام، يعني فيهم بجوج، يعني السرعه راه فائقه جدا. من حيث الميموار، هنا سامسونج كتمتاز على الابل لان كدير ميموار كبير، وعندك واحد السلوت اخر يعني فيه تزيد الميموار ديال الكارت اس دي، حيث ان الابل اللي عندها ميموار اكسترن انترن ديالها، عفوا عندها ميموار انترن ديالها، يعني ما كتقدرش دير ميموار اخر. مع ذلك تزيد كلي يعني في البور ديال الشارج، يعني هنا تقدر توفغاردي لي دوني، اما باش تزيد في الميموار ديال التليفون ما يمكنش. من حيث الشاشه، فالشاشه اصبحت عريضه، يعني كتشمل الهاتف كامل. نقطه جيده للسامسونج ان عندها شاشات رائعه جدا، اللي كيدعم ان الشاشه ديال سامسونج رائعه جدا، هو ان الابل اصبحت الان تعتمد على سامسونج في صناعه شاشات الايفون اكس والايفون اكس ماكس. يعني الايفون اكس والاكس ماكس فالشاشات ديالها الان وصلت $300 او 3000 درهم مغربيه، يعني عاليه الثمن بالمقارنه مع السيارات الاخرين ديال الايفون. يعني كانت الايفون ما كتفوتش 1000 درهم، $100. هذا هو الثمن الغالي ديال الشاشات ديال الايفون، بحيث ان الايفون اكس والاكس ماكس الان ولات كتجاوز 3000 درهم او 3000 درهم او $300. الشاشات ديال سامسونج، يعني اقل ثمن في الشاشات ديال سامسونج راه كلشي كيعرف الان الثمن ديال الشاشات ديال سامسونج، فهو 1000 درهم، بحيث على حسب السيري ديال التليفون. الايفون لا، الايفون الثمن ديالها عادي. نجيو لنقط الاختلاف اللي كيكون مشكل ديال جميع الناس هنا، فين كيختار واش سامسونج ولا الابل، هو في السيستم ديال ليكسبلوطاسيون ديالهم.
الايفون كتخدم بسيستم اي او اس يعني اللي معقد جدا، يعني خص تكون عندك درجه معرفه بالمعلومات حتى تتعامل مع داك السيستم، لان ماشي ساهل باش تتعامل معاه، يعني في تنزيل التطبيقات، وماشي جميع التطبيقات يعني فري يعني فابور. بحيث انا سامسونج في سيستم اندرويد اللي كتعمل به بزاف ديال الشركات الان، سيستم اندرويد اللي هو سهل في الاستعمال، كتقوم بتنزيل جميع التطبيقات تقريبا، اغلبيه ديالهم تقريبا يعني فري فابور. بحيث ان الاي او اس خاصك ضروري تكون عندك درايه شامله بالمعلومات باش تكون انك تقدر تتعامل مع الايفون. هنا نقط الاختلاف بينهما، وبالنسبه لي انا كشهاده فان الابل هي احسن من سامسونج من ناحيه الكاليتي، من ناحيه بزاف الحوايج. يعني انا في الاختيار ديالي كنختار سامسونج، كنختار الابل عفوا، بحيث جميع الناس اللي عندهم مشكل في السيستم ديال الاي او اس يعني يختاروا الاندرويد. وكيبقى هنا وجه الاختلاف ديال عاوتاني كل واحد فين كيرتاح. هذا هو نقطة الاختلاف بينهم. عند سامسونج عندها نقاط كتمتاز بها، والابل عندها نقاط ديال السيكوريتي وديال الكاليتي وديال بزاف الحوايج كتمتاز بهم. هنا غادي نوصلوا لنهايه شرح نقاط الاختلاف ما بين سامسونج والابل. يعني كما قلنا لا رام بحال لي كام بحال الاختلاف غير في لي كام، يعني في درجه الضوء، يعني كل وحده في الضوء اللي كتحتاج باش تصور. البروسيسور يعني البروسيسورات السرعه ديالهم بحال غير ان الابل كتصور راسها وسامسونج كتعتمد على شركات اخرى. الشاشات يعني الشاشات ديال سامسونج ولات عندها امتيازات على الابل، يعني الكاليتي ديال ليماج ديال الشاشه ديالها رائعه جدا. يعني هادو هو نقاط الاختلاف اللي كيسول عليهم الانسان باش كيبغي يشري تليفون. كيسول على لاكام، كيسول على السرعه، كيسول على الميموار، كيشوف الكاليتي ديال ليماج. اذا هنا نقدروا نكونوا قد فصلنا نقاط الاختلاف بينهما. ما تنساوش تشاركوا الحلقه مع مجموعه الناس اللي ديما كيسولوا اش نختار سامسونج ولا الابل. وما تنساوش تشاركوا في القناه على اليوتيوب، وتابعوا لاباج الفيسبوك. وما تنساوش نسألكم الدعاء إن شاء الله. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.